في الفيديو دوت هتتعلموا معايا خطوات عمل الستاند دوت بكل تفاصيله، ازاي كتبت الكتابة اللي جوه، ازاي حطيت الورد، ازاي الابيض ما دخلش على الشفاف. المهتم بالموضوع ده كمل معايا الفيديو لاخره. السلام عليكم، اهلا بكم في الفيديو الجديد. معكم تسبيح، ودي قناتي، قناة للتعليم فنون الهاندميد المختلفة. اهم حاجة هنحتاجها النهاردة طبعا يكون معانا الريزن، وده نوع الريزن اللي انا بقدر اوفره لكم لو انتم موجودين في قطر تقدروا تتواصلوا معايا. زي ما انتم شايفين لازم يكون معانا طبعا الولاعة، وكمان ده القالب اللي احنا هنشتغل عليه. القالب ده يا جماعة هو القالب مقاس رقم 2 اللي موجود في القوالب بتاعة الستاند. حتى لو انتوا شايفين فيه القطعة اللي في النص اللي هي هتطلع معانا القطعة دي مخرومة، بس انا هعرفكم في خلال الفيديو احنا هنقفلها ازاي عشان نقدر نستغل القالب دوت في صينية في ستاند زي ما انا هعمل. كمان معانا الميزان، وزي ما انتوا شايفين معالق الخشب والكوبايات البلاستيك. الالوان اللي هستخدمها ممكن مايكا، ممكن الوان كحولية، ممكن اللون الذهبي اللي هو الاكريليك اللي انا بلون بيه الاطراف. كمان هيبقى معانا الستاند دوت. الستاند ده اللي بيتحط بيه للوحات الصغيره قوي. الورد كمان اللي احنا هنستخدمه انا كنت جايباه من عطار، قلت لكم ان الورد ده بيستخدم في الحلويات. كمان معانا ورق دهب، وكمان هيبقى معانا بواقي من الورد اللي احنا لوناه مع بعض. اللي ما شافش الفيديو ده، الفيديو ده مهم جدا وهيفيدكم، هتوفروا عليكم لو مش عارفين تجيبوا الورد. هحط لكم لينك الفيديو دلوقتي يظهر لكم في دايره بيضاء في اعلى الفيديو. خلاص يلا بينا بقى نبدا. دلوقتي انا هجيب الريزن بتاعي عشان ابدا اخلطه ببعض. اول حاجه اجيب الميزان مقفول وعليه الكوبايه، بعد كده احط كميه الريزن المطلوبه، وبعد كده هقفل الميزان وارجع افتحه تاني واحط نسبه الهاردنر المطلوبه مني. بالنسبه للنسبه كل واحد يلتزم بالنسبه اللي مكتوبه على العبوه بتاعته. تقدروا تشوفوا اساسيات الريزن. هحط لكم الفيديو دوت مهم برضو ان شاء الله يفيدكم. هحط لكم دايره بيضاء تظهر فوق فيها لينك الفيديو دوت. دلوقتي بعد ما خلطناه طبعا نخلط يا جماعه بشويش جدا علشان ما يطلعش بابلز وفي اتجاه واحد. بعد ما خلطناه نسيبه 4-5 دقايق يهدى. انا بعد ما سيبته هدي هبدا اوزعه علشان اعمل منه الالوان اللي انا عاوزاها. انا هنا محتاجه معاكم بس لونين للبروجكت دوت. هستخدم الابيض وكمان هيبقى الشفاف. حلو. الابيض انا عايزه اعمل درجه اوف وايت او بيج كده شويه، فالصراحه انا خلطت الوان كتير قوي ببعض. يعني دوت ابيض مثلا بتاع ميك اب اللي هو كانه مايكا، واللي قبليه العبوه اللي قبليه كانت لون لؤلؤي. هنا انا فتحت مجموعة الوان من المايكا بختار منها. يعني الاصفر بصوا انا هاخد نقط، انا مش عايزة ولا يبقى عندي اصفر ولا يبقى عندي ذهبي، بس انا عايزة احوله الاوف وايت او البيج المعروف دوت. فانا حطيت هنا ابيض كحول، وكمان هحط ابيض تقيل اللي هو اللون الالوان الريزن. حلو. كمان سن الذهبي، وهتلاقوني بقى كده ممكن يكون زودت الذهبي، ممكن ازود، يعني انا هفضل ازود لغايه ما اوصل للون ارتاح له. كمان هستخدم الوان الاكريليك الذهبي. فانا الصراحه انا هبحث على النت لو انا عرفت اوصل للون مايكا يديني الدرجه اللي انا عاوزاها على طول، بدل التجارب والبهدله اللي انا فيها دي. خلاص. خلطوا اللون زي ما انتوا عاوزينه بالطريقه اللي انتوا عاوزينها لغايه ما توصلوا الدرجه المناسبه ليكم. تاخدوا بالكم ان انتوا متتاخروش على الريزن علشان ما يتفاعلش مع الكوبايه وينشف منكم. خلاص. انا هنا خدوا بالكم كمان من حاجه، ان حسب ده يرجع لحسب نوع الريزن اللي عندكم. انا نوع الريزن بتاعي تقيل مش خفيف، فانا هستنى عليه الوقت اللي هو اللي انا قاعده بلعب في الالوان. زي ما انتوا شايفين انا استنيت عليه مثلا 10 دقايق مش اكتر من كده، وبعد كده بدأت اصبه. لو انا استنيت اكتر ممكن يتصلب مني وما اقدرش استخدمه. انما لو انتوا النوع بتاعكم خفيف فلازم هتستنوه كتير. يعني في انواع ممكن تقعدوا تستنوا جنبها مثلا ساعة وساعتين عشان يتقل عشان تقدروا تعملوا الحركة دي. لو نوع الريزن بتاعكم خفيف وحطيتوا الشفاف مع الابيض هيختلطوا في ثواني. انما لما هتشوفوا انا هيتعمل التأثير هيطلع معاكي عامل ازاي هتفهموا وجهة نظري. انا قررت ازود من الذهبي دوت، وزي ما انتوا شايفين انا حطيت في الشفاف ورق ذهب، بس حطيت كميه قليله لان انا حابه ما يبقاش فيه زحمه، وحابه ان بالورق زغنطط قوي، فكل ما هنقلبه كل ما التقطيعه بتاعته هتصغر. خلاص. هبدا اصب عندي الابيض. شايفين انا وزعته حسب الكتله اللي انا عاوزاها. شايفين هو تقيل ازاي، يعني الابيض مستقر في مكانه ازاي.
في انواع ريزن بقى خفيفة مجرد ما تحطوه يروح جاري في القالب كله، دوت هيبوظ معاكم التأثير ده، ما ينفعش، لازم تسيبوه يتقل، وكل واحد بقى عارف النوع اللي بيستخدمه وبيتقل في قد ايه. خلاص انا بتاعي ده سبته تقريبا 10 دقايق حاجة في الرينج دوت، كان تقله بقى تمام يعني. هاجي اخد الشفاف، برضو خدوا بالكم من حاجة ان ما تحطوش كميات كتير فتضغط على بعض، ابدأوا بكميات معقولة ومحتاجين زودوا. انا بس بنضف، تاخدوا بالكم بقى ممكن رمش يبقى واقع، ممكن ترابايه حاجه كده. برضو الولاعه يا جماعه خدوا بالكم ان انتم ما تركزوهاش قوي على الحاجه. لان انا غلطت شويه ان الولاعه اللي معايا دي نارها قويه قوي طويله كده، فدي ممكن تحرق الريزن وتاثر في لونه، ممكن تاثر في الابيض يبقى اصفر. فتاخدوا بالكم اولا تعملوها وهي بالورب شويه، مش عموديه على الشغل، وكمان لو زي اللي عندي كده قللوا النار بتاعتها شويه. خلاص هبدا حطيت كمان الريزن الشفاف. شايفين انا بعمل ايه؟ انا بحاول اشد الريزن الشفاف على الابيض عشان ما اديش فرصه للابيض هو اللي يدخل في الريزن الشفاف. هو 100% هيدخل و100% هيتفاعلوا مع بعض، بس برضو هيتفاعلوا مع بعض بنسبة قليلة مش كبيرة لان انا عاملاه تقيل. وبعد ما عملت بالولاعة عملت كمان بالهوت ارجان علشان اتأكد ان مفيش بابلز، وعلشان كمان لو في حتت ممكن ادخلها في بعض. يعني انا هحاول، شايفين انا بزق الابيض على بره عشان ما يدخلش جوه، وهبدأ كمان ازق الشفاف علشان ما يدخلش، علشان ما يجيش عليا الابيض. خلاص الحاجات دي كلها بتساعد ان انا يفضل عندي جزئيه شفافه. لو انا ما عملتش كده، لو الريزن مش تقيل، هيتبقى عندي كل الابيض دوت هيدخل على الشفاف، ممكن يبقى حته صغيره جدا هيبوظ معايا الديزاين. هجيب الورد بتاعي وهبدا ارصه وهو لسه كده، انا ما سبتوش نشف خالص وهو كده. هبدأ ارص الورد بتاعي علشان يمسك معاه من تحت، وبعد كده هنحميه بطبقه تانية من فوق. الورد ده انا قلت لكم انا جايباه من عند العطار هنا في قطر، بيستخدموه في الحلويات يعني بيتاكل. ممكن انتوا بقى تجففوا ورد، ممكن يكون متوفر عندكم نفس فكرة الورد ده، بس هو جماله ان هو ورد بلدي كده صغنطوط خالص، مقفل، فبيدي شكل حلو قوي. انا الصراحه ما اعرفش ان هو الورد ده بلدي ولا لا، عشان ما حدش يقول لي الورد ده مش بلدي، انا ما اعرفش يا جماعه، هو ورد جميل مقفل زغنطوط زي ما شايفين درجاته موفات، نفس الورد اللي انا استخدمته معاكم في العليقه بتاعه المفاتيح. لو انتوا فاكرين هحط لكم اللينك بتاعها فوق، فيديو تحفه، فكره جديده هتعجبكم جدا، فاتفرجوا عليه. خلاص انا بوزع الورد زي ما انتوا شايفين اهو، وكمان هستخدم الورد صغير لو قلنا مع بعض. كان فيه ورد موف حلو قوي، حسيت ان هيبقى جميل. كمان ممكن نحط من الورد الابيض ده البيبي فلاور اللي انا عملناه مع بعض قبل كده، جبناه واتكلمنا قد ايه ان هو بيجف بسرعه قوي، بيبقى سهل جدا بعد كده في الاستخدام. خلاص بعد ما هوزع الورد دوت هزود بس حبه ورق دهب بسيط قوي علشان اظبط المنظر شويه، لقيت ان في اماكن فاضيه معايا. خدوا بالكم من حاجه، ان شايفين ازاي الابيض ابتدى يدخل على الشفاف حاجة بسيطة. لو انتوا الريزن بتاعكم خفيف هتلاقوا الابيض ده دخل من زمان جدا ودخل كتير كمان، فانتوا لازم دايما تبقوا قريبين جدا من القطعة بتاعتكم، كل شوية تتابعوها خلال الوقت حصل ايه، لغاية ما الريزن جف حصل ايه، عشان لو في حاجة حصلت تقدروا تسيطروا عليها. فاللي هيحصل هنا ان انا هجيب الهوت ارجان بتاعي وابدأ انفخ شوية الشفاف على الابيض عشان خاطر ابعد الابيض ما يدخلش زيادة. ممكن تعملوا انتوا بقى بالسشوار مثلا كبديل ليه، او بالخشبة، بس تاخدوا بالكم ان انتوا تنضفوا الخشبة حلو عشان ما توسخش الابيض. دلوقتي هو نشف خالص، احنا سيبناه نشف جدا ونقدر نخلعه دلوقتي من القالب. زي ما انتوا شايفين احنا عندنا الحفرة بتاعته. طب هنعمل فيها ايه؟ هنجيب سولوتيب العادي جدا يا جماعة، وهنلزقه من الظهر. هنلزق من الظهر علشان خاطر نقفلها حلوة قوي ما تسربش الريزن، ونصب الريزن في الجزئية اللي في النص.
لو انتوا بقى عارفين مظبطين لون معين يبقى سهل، بس انا طبعا لان الابيض انا حطيت عليه ذهبي وحطيت عليه برونزي وحطيت عليه درجات كتير قوي عشان اوصل للدرجه دي، فهيحصل عندي فرق بسيط جدا في اللون، مش هتاثر معانا في حاجه لان انا هغطيها بكتابه. بس طبعا كل ما حاولتوا ان انتوا الخرم دوت يبقى اللون نفس اللون كل ما هيبقى حلو قوي. انا سبتها دلوقتي نشفت جدا خالص، هبدا اصنفر الزياده بتاعتها عشان اخليها نفس المستوى. لازم تكون نشفت يا جماعه، ما ينفعش صنفره ابدا على ريزن فيه اي سن طراوه، لازم يكون ناشف جدا. خلاص بعد ما خلصت وبقت اهي، بصوا انا مش حاساها قوي، او يمكن لان احنا عارفين ان في خرم بس هي مش هتبان. انا عايزه اكتب اللوجو دوت، فعشان اعمله صح ممكن بقى تطبعه بره، بس انا مش هطبع. فاللي انا هعمله ان انا رسمته على وش وبعدين مشيت على ظهره برصاص وعدلته تاني ورحت ماشيه عليه فطبع لي الكتابه اللي انا عاوزاها. الطريقه دي عامله زي طريقه الكربون كده. وبعدين بالقلم الرصاص همشي على الرسمه اللي انا عملتها دي واظبطها جدا زي ما انا عاوزه، وبعد كده ندخل في مرحله التلوين بالالوان الاكريليك الميتاليك اللي انا على طول بستخدمها معاكم. خلاص هنبدأ بفرشة رفيعة، اختاروا ارفع حاجة علشان تقدروا تظبطوا الموضوع وما يبصش منكم. يبقى جنبكم كمان وايبس بحيث ان لو طلع منكم حتة عاوزين تشيلوها مفيش مشكلة خالص تتشال. هبدأ املى في الفراغ المكان اللي انا رسماه، وكمان بحط الورقة التانية جنبي علشان لو انا حتة باظت اظبطها صح، لو حته مش باينه قوي في طريقه الطباعه دي. طبعا يا جماعه ممكن تطبعوا بره ستيكر ذهبي اساسا، بس يعني انا شايفه الصراحه ان هي تبقى بالهاند ميد احسن، شكلها احلى واوفر بالنسبه لنا كمان. ولا بقى مشاوير انت رايحه تطبعي جايه من طباعه الحركات دي. فالصراحه انا عن نفسي حسيت ان الافضل اشتغلها بايدي، ولو كانت كتابه عاديه كنت كتبتها بايدي، بس لان هي لوجو ومهم جدا ان انا اطلع تفاصيل اللوجو زي ما هو بنفس النسب، فعشان كده عملت حركه الطباعه اللي انا قلتها لكم. خلاص تمام. انا لونت هنا بالالوان الاكريليك الميتاليك اللي عندي. انتوا ممكن تلونوا لو عندكم مثلا ماركر او قلم تقدروا تستخدموه يكون بينشف حلو، طبعا ممكن تعملوا. بعد كده لما بينشف حطوا عليه طبقة او ما تحطوش، دي حاجة ترجع لكم. انا حطيت هنا طبقة عشان كان لازم احط طبقة عشان احمي الورد، مش الهدف احمي الذهبي خالص، ان اوريدي انا بستخدم الذهبي في الاطار الخارجي زي ما انتوا شفتوا لسه عاملاه معاكم. انا كملت الكتابة كلها وكمان حطيت اسمي، لان المفروض ان ده هدية من المركز اللي انا اديت فيه الورشة امبارح. انا معرفش بقى الفيديو ده هينزل لكم ايه، يمكن ينزل لكم النهارده ان شاء الله. زي ما انتوا شايفين انا كده خلصت والالوان بتاعتي نشفت وكل حاجه. عايزه اديها طبقه الحمايه. خلاص هبدا اول حاجه ان انا ادلق فوق الريزن فوق الورد. خدوا بالكم من حاجه، لو الريزن بتاعكم خفيف يبقى هو هينقط ويقع من بره والاطراف ويعك لنا الدنيا. انا الريزن بتاعي تقيل حلو، فبدلق وانا عارفه ان انا بدلق فين، يعني ممكن ادلق حتى على الاطراف ومش هتقع لان هو تقيل ماسك نفسه. فلو انتوا الريزن بتاعكم خفيف لازم تستنوا لغايه ما يتقل، عشان احنا مش بنصب في قالب، احنا هنعمل الطبقه الاخيره بس على السطح ده على طول. ليه انا عملت كده؟ عشان خاطر اقفل الفتحه. لو ما كانش عندي الفتحه دي كان زماني خلاص بصب عليه وهو جوه القالب واحنا امان ومش خايفين، انما عشان خاطر الفتحه انا طلعته بره القالب. خلاص بالخشبه دي هفضل اوزع. تاخدوا بالكم من حاجه برضو، ما تروحوش دلقين كميه فظيعه وتقولوا ده نقط، لا احنا ندلق حته حته، لان الحته دي محتاجه ندلق عليها حبه وهكذا لغايه ما نظبط كله. لازم كله يبقى عليه ريزن حلو، علشان حتى الريزن ساعات لما بينشف بيكش سنه، ما تتفاجئوش ان في مثلا حته فضيت. عشان كده لازم توزعوه توزيع حلو وتتاكدوا ان كل الاماكن بتاعتكم جه عليها الريزن. خلاص في حالة ان انتوا الريزن بتاعكم خفيف وممكن ينقط فبتحطي تيب حوالين الاطار كله، بس طبعا بما ان احنا عندنا هنا الاطار مشرشر فده هيبقى صعب جدا، بس بتحطي تيب فلما بيقع على التيب ده وتبداي تخلعيه علشان ما يبقاش فيه اثار وقعت على الجوانب وعلى تحت. خلاص تمام. هبدا اظبط الجزئيه دي وبعد كده بالولاعه امشي عليها علشان اتاكد، وزي ما قلت لكم الولاعه ما تبقاش عموديه، الولاعه بتبقى بالجنب، وحاولوا تقللوا النار لان انا الولاعه بتاعتي كان النار بتاعتها عاليه قوي، ده ممكن ياثر معانا في لون الريزن.
هنسيبها بعد كده تنشف على مستوى مرتفع، وناخد بالنا انها ما تتوسخش، وبكده هي نشفت وبقت جاهزة ان احنا نستعملها. يا رب يكون الفيديو كان حلو وسهل بالنسبة لكم، تقدروا تعملوا منها افكار كتير جدا. وعشان يوصلكم دايما الفيديوهات الجديدة والافكار الجديدة اعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس على اختيار كل عشان يوصل لكم كل الاشعارات. ولو الفيديو ده عجبكم اعملوا لي لايك، ولو عندكم اي سؤال حطوه لي في الكومنتات، انا هجاوب على كل الاسئلة. استنوا الفيديوهات الجاية. سلام عليكم.